هذيك الوقت يعني. ها الله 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 الله. شو هيدا يا شيماء؟ شو هذا عيد هيدا؟ الأمازيغ. ايه. بس اليوم مساقب او انت بس هيك عملتيه هلا؟ هو اليوم؟ شو؟ هو اليوم في شيء عيد؟ أسكا سامباركي أسكا. دعاء انت ايه. امازيغية صح؟ انا شلحة. اه شلحة من اكادير. كنعرف الشلحة وما مشيتش، يعني انا كبرت في اكادير، ما تولدتش فيها ولكن كبرت فيها، ولكن كنعتبر نفسي شلحة. ما شاء الله، هيدا ال costume تبعكم؟ اه. إيه. شفتوا؟ واو. هذا فخام، عندي نفسه. ايه. سويت هيدا فيه العقد فيديو. هالقد كبير لازم يكون؟ ايوه مسكينه، بتلاقي العروسة حامله، مش حامله المسؤولية في رقبتها. ايه ثقيل كثير والله. مبين كل حبه هالقد مليانة ولا فاضية هاي؟ هذا دائما لازم يكون دهاز. البسيه والله ما خلق اروح. لا طفشانة ترى، طفشانة. شفتي العنوان؟ اشكروا الله انه طلعت لكم هيك يا عم، تلبسوها بعد، تلبسوها بعد. حمد ربكم اللي فتح. عن جد عم يضربكم طلع. لا هم في، شوف سبحان الله بناتي طماعات في السناب، شو يقولوا لي؟ افتحي لنا بس كيف ما انت، ما تسوي لا فعاليات ولا شيء، كل الكومنتات كذا. لما فتحتهم صاروا يسوون احط روج. اي اي، حطي هي، اعملي هي، حطي شيلي شوية هي. بلشر. بس انت لان عودتيهم.